شال شده والطانيه. ايش قلت له؟ والله يصير. ورديت له لا خاله انا ما استعاطي، لا استعاطي ولا هي، انا عندي خير، انا واجفة غديت عشيت زواري وغديتهم وراح لاهلي وانا ما استعاطي. قال حجية انا مد عليك وجيت ادور عليك من مكان لمكان ووصلت ليك، هسه وصلت ليش وجيت اسال من البطحه ليش، والوصف انا ليش وقفت عليك، هذا وصفك اللي جاني. وحق الحسين، الحسين جا وصى بيه، وحق الحسين جا وصى بيه اشراف، وجاني مفاضل هناك ونال يشوفون هناك، وانا كل شيء ما شوفها لحد الان، كل شيء ما اجى. اقول يا رب لا تعطيني شيء، خلني بس شوف. الحمد لله خير من الله. رحت القاعدة بلد واشتغلت فلوس يومية، بين يوم ويوم اذبح لي عجل، بين كل 3 ايام اذبح لي طليان 2، كل 3 ايام 4 ذبحت. قلت لهم، قالوا شو القضية ذبحنا؟ قلت له هذا فدى، فدى لأولاد فاطمة، فدى لأولاد أبو الحسن علي، لا فدى لأولاد الحسن علي، ذول أولاد الحسين، ذول أولاد أمير المؤمنين، شلون ما أذبح لهم أنا فد؟ أنا أذبح روحي فدى لهم. والله وتعبت ومشيت الجدورة مكتوبة يا الله يا حسين توزع بالحظاير. أوكل أكو واحد يوكل كبة وكباب 3 أفاجة، وين الصايرة؟ كبة يوكل 3 أفاجة، أنا ال3 أفاجة أسوي كبة. قالوا لي شلون تقدرين تسوين كبة؟ قلت لهم زينب عليها حصة، فاطمة الزهراء عليها حصة، أم البنين عليها حصة، وكل واحد لازم حصته. وأنا هيك مجرد هيك، والله مجرد هيك اكو واحد يسوي حاجني يا حجي يا خادم، اكو واحد يسوي 3 أفاجة كبة، يسوي الله يسلمك كبة. بلا زحمة.